وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ملاح، مرتاحين. انا ça va الحمد لله. راني مع le tri، من ال tri ما نخرج، نهار كامل وانا نتري. كل ما نجي نلبس لها حاجة نلقاها بسلامتها، الله يبارك ما شاء الله، كبرت عليا. تسمى واش راح ندير اليوم؟ ندير le tri تاع الحاجات اللي صغاروا عليها، نحيهم، و même كاين ولا غير حاجات جدد في تيكي نحيهم، نمدهم، نغسلهم ونستيكيهم، كل حاجة اللي لازم يعاودوا يتغسلوا et tout، en cas كاين des taches ولا، ونطوي واش لازم يتطوى ونغسل واش لازم يتغسل. روح انت روح. الا عندكم ménage، الا عندكم شغل، الا عندكم فريز، الا عندكم تخمال، الا عندكم حاجات لازم ينداروا، des travaux في الدار، n'importe حاجة لازم ديروها vraiment à l'avance، ماشي تخلو دقيقة الاخرى ومن بعد يلحق علينا رمضان وتكوني ما وجدتي، ما اورغانيزيتي، ما درتي حتى حاجه، ومن بعد تبداي تتجاراي، ما يكفيكش الوقت وتحكمك la pression في رمضان وما تعرفيش الا تقعدي tu profites les bons moments avec ta famille ولا ديري le tri ولا ديري le ménage ولا واش ديري. هادو ما كامل تاع المدة، شحال شابين. eh oui، ونغسلهم mais كامل قبل. كامل presque جدد mais لازم لهم غسله. شوف حطيته هنايا، قلت باش يقعد لي برك على كتير، mais les taches راهم. هذا كنقول لكم تاع هذا شريته الاميرة كي كانت صغيره، كان في عمرها عامين 3 سنين هكذاك، شريته لها كي رحت la Turquie، مازالو جديد، خباتو ماما souvenir العائله. لازم له غسله علي. هذا جديد ما لبساتوش كامل، حتى ما نغسلوش. sachet حاجة دائما انا ننسى bon نغسلهم mais طوهم وتخبوهم تجي فيهم شوية صفوريه ولا ما على باليش انا منين تجي هذيك. c'est les nappes، نجبد les nappes نغسلهم باش كي يجي هكا رمضان يتغسلوا. الله الله، نحددهم، نطويهم، نحطهم كامل في البايو مع كامل دوزانهم باش نلقاهم هكا، ما نقعدش perturbée كل دقيقة نوض نقلب على حاجه، وين درتها، وين راهي. لازم نكون هكا organisée. الله الله، ديك خطره قالوا لي ساره علاش ما تديش عفايس ل dégraissage تنقصي عليك؟ وعلاش ندي ل dégraissage وانا عندي un produit اللي ينحي لي كاع les taches؟ ينحي les taches، يغسل bien، ريحته شابه، كي نحط الحوايج في الماشينه ما يتكرفسوش، ما يخرجوش طوال ولا قصار ولا يشيان ولا يسمان ولا non، يحافظ لي على ال fibre تاعي، يحافظ لي على les couleurs تاعي. وشنو كي نغسل نحط ال blanc وحدهم، ال clair وحدهم، noir وحدهم، parce que درت plusieurs dégâts في حياتي كي نخلط الالوان. هذا ما كان، il fait l'affaire. تنقصي كامل واش لازم يتغسل، واش لازم tout ce qui est lessive نحيه من الطريق هكا، باش كي تبداي رمضان تبدايه منقصه كلش، ومن بعد دوري الكوزينه، ومن بعد هكا petit à petit وانت تنقصي عليك. الا ما استعملتيهش ولا ما جربتيهش ولا à tester ورجعي لي بالخبر. eh ben كي تروحي تقضي يا مدام زيدي Doriflor في la liste ديالك، هدايا تاع savon Marseille. اذا تعرفيه بصحتك، اذا ما تعرفيهش c'est le moment باش ديكوفريه. يغسل très très bien الحوايج، ينحي les taches بلا ما تغسليهم avant بعد تحطيهم في الماشينه وهذيك الحكايه، c'est pas la peine. ريحته شابه ويحافظ على ال fibre تاع حوايجك. الله الله، حوايجي راهم يتغسلوا، نغسلهم بالعقل، ما ننشرهمش برا parce que الشتا والبرد وكذا. واللي سقساوني واش من mode ندير، ندير mode normal. يكملوا نحطهم فوق les radiateurs parce que ال balcon مفتوح، نجبد les nappes وهكذا ما يجي يلحق رمضان نكون غسلت ان شاء الله باذن الله اي حاجة تتغسل، يولي كلش propre و je profite في رمضان. نقعدش ندير في ال ménage. ستفي نظمي نظمي روحك برك، نظمي روحك. نقولها ليا ونقولها لكم، هذه تاع نظمي روحك ماشي غير ليكم.